Bon, السؤال مرحبا سوين صح الفضاء وين صح الصفار نقول. Bon, سنيني كيما ال conférence جمال بن قاسم زوفلاك مرحبا يسكع في قابوس. Bon, conférence اسمه جمال بن قاسم 40 ans من بير العادة الشاوي خشية. C'est un enseignant universitaire à l'université de Jijel, un doctorat littérature, تخصص نقد أدبي تيار اليسار الجديد في أمريكا nouvelle gauche. Parmi ses œuvres موسوعة الدراسات الثقافية، كتاب فيه الهيرومنطقية علم التفسير وتأويل النصوص. له مقالات متعددة في الصحافة الوطنية، مناضل ثقافي ومناضل على الثقافة الأمازيغية، ومتخصص في فلسفة أوغسطين والفكر الأمازيغي القديم، متخصص في الشاوية العربية الإنجليزية الإسبانية اللاتينية. الله يبارك. يشتغل في الترجمة إلى اللغة العربية من اللغات الأخرى المتمكن فيها، وذلك في حقل الدراسات الثقافية cultural studies. Merci. صحيح. أثنى وصواب. أزل في الأول تسمعوا فيا هكا؟ نهضر هكا؟ أزل في الأول. هكا تسمعوا فيا مليح؟ أيوا تسمع فيا سعيد. وأزل في الأول صحة رمضانكم. بداية أود أن أشكر السعيد وأشكر جمعية تدوسة والشباب تقربوس على هذه الدعوة. أيضا نشكركم أنتم الحاضرين هنا معنا. سنحاول اليوم أن نهضر على حوايج بزاف متعلقة بالحراك، متعلقة ب واش قاعد يصرى في الجزائر، متعلقة أيضا بطريقتنا كجزائريين في فهم الكثير من الأشياء، حوايج بزاف تتعلق بتاريخنا، notre histoire، تتعلق بالهوية تاعنا، identité، تتعلق كذلك تفكيرنا في فكرة الدولة. و premièrement سأحاول تحبوا نهضر بلا ميكرو؟ عندي واحدة تاع عيسى شرموني. إذن premièrement نقدر نهضر شوية عربية، شوية فرنساوية، شوية دارجة وثلاثة شوية، mais كاين des différences phonétiques يبان لك ما يلحقش ال message مليح. نحب نتكلم بلغة واحدة باش à chaque fois. المحاضرة نتاعي conférence تحاول أن تركز على شيء مهم جدا، وهو السؤال نطرحه كامل ونحن قاعدين كيف نفهم الأشياء، كيفاش رانا قاعدين نفهموا في الكثير من القضايا التي تطرح، القضايا التي نشاهدها في الإعلام، نشوفوها في les conférences، نشوفوها في التلفاز، أو نناقشها نحن كجزائريين كذلك، وهي مرتبطة بمصيرنا، مرتبطة بالمصير تاعنا وتفكيرنا فيما يسمى فكرة الدولة الجديدة، أو على الأقل فكرة الدولة التي تحاول أنها تستلم نفسها، تحاول أنها تخرج روحها من دولة أخرى تعتبر دولة ورطة بالنسبة للجزائريين، لأنها سببت للجزائريين الكثير من المشكلات التاريخية، المشكلات الاقتصادية، المشكلات الاجتماعية، وحتى المشكلات على صعيد دولي، وأن هذه الدولة القديمة اللي ثرنا عليها واللي ثر عليها الحراك هي دولة كذلك نلعنها باستمرار، لأنها لم تلبي طموحاتنا وأمالنا كجزائريين. جزائريين طبعا أنجبوا الكثير من الأبطال الذين كافحوا أقوى الإمبراطوريات في العالم، سواء في القديم أو دركا. وكان أملنا دائما هو أن نعيش الحرية كاملة، نعيش this freedom، نعيش هذه الحرية في بلادنا، ولكن الأمر لم يتحقق، والدليل على ذلك أن الناس الآن يسيرون في الطرقات وينادون بالكثير من الشعارات، يتنحوا كاع كليت البلاد للسراقين أو العصابة كما صرحت مؤسسات الدولة. ثم اكتشف الجزائريون بأنهم خدعوا في كثير من الأشياء، هم من بكر واعيين، ولكن كاين في المقابل des lectures، كاين lectures، كاين قراءات، كاين des interprétations، كاين فهامه تحاول دائما انها تخوف الناس، وتحاول دائما انها تقوم بمحاولة اعاده الناس الى هذا الماضي، وان هذا الماضي افضل في الحقيقة politiquement، وان هذا الماضي ماضي صحيح، والشعب هو الذي يريد انه يتجنى ولا يريد ان يتهم هذا الواقع ولا يريد ان يشكك في هذا ال système الذي كان يسود منذ 20 سنة. الا ان قلت وهنا يبدا حاجة مهمة جدا في ال psychanalyse يسموها ال symptôme. ال symptôme في ال psychanalyse، في التحليل النفسي، هذا العلم الذي يهتم بالنفس البشرية، طبعا يهتم بالنفس البشرية من خلال les positions psychiques تاع الانسان اللي يقدروا يساعدوه فيما بعد ان يتخذ قرارات سياسية او ان يفكر بطريقة معينة صحيحه. اذا قلنا بانه في ال psychanalyse يقول ال symptôme c'est l'événement inattendu في حكاية. كيفاش événement inattendu في حكاية؟ بمعنى انا نقول لك بلي ما نقدرش نفوت البلاصة هذيك غير كي يكون العساس واقف، والعساس هذاك اللي واقف لازم يكون لابس la tenue. كي نقول لك لابس la tenue البدلة نتاعو، هنا c'est symptôme باين، عساس باين. كي نقول لك هو لابس la tenue خلاص انت كيفاه وهي واش دخل الحكاية، هو باين بلي عساس. فالشيء الذي الاحظه شخصيا كمواطن جزائري وكاستاذ يعمل في الجامعة، يشتغل عبر مجموعة من النظريات، لانه الفهم يحتاج دائما الى نظرية théorie. اي فهم لاي شيء معين يحتاج الى théorie. لذلك نلاحظ اليوم في الحراك ان الناس يغيرون مواقفهم بين ليلة وضحاها، او اليوم راهو هنا وبعد غدوه راهو هنا، اليوم راهو فاهم هكذا واليوم ماهوش فاهم هكذا، بسبب واش؟ بسبب غياب نظرية واضحة. clear theory كما يقولوا بال anglais، نظرية واضحة حول رؤيتنا للاشياء الموجودة في الحراك. ما الذي يطرحه الحراك بالنسبة للجزائريين؟ هذا الحراك تاع 22 فبراير، خروج الناس ومطالبتهم بعدم ترشح عبد العزيز بوتفليقه، ثم بعد ذلك اصبح الناس يطالبون باشياء اخرى. هذه الاشياء نسموها في ال psychanalyse the return of oppressed، عوده المكبوت، بمعنى الاشياء التي قمعناها، الاشياء التي قهرناها في هذا الشعب، وهي اشياء كان يراها الشعب صحيحه، الان لقيت الفرصة باه يصرى ce qu'on appelle défoulement. بعد مرحلة سياسية وين كانت السياسة تمارس على الجزائريين شيء ما يسمى في ال psychanalyse ال refoulement، بمعنى ان كنا نكبت نقمع انفسنا لاجل ال système، لاجل السياسة. ثم بعد ذلك جات واحد الحاجة مهمة جدا، وهي ال défoulement تاع ال correctness، ال défoulement تاع ما هو صحيح بالنسبة للجزائريين. هناك ما هو صحيح بالنسبة للجزائريين، وهناك ما هو صحيح بالنسبة للنظام السياسي الذي كان سائدا في الجزائر. وهنا تجي ايضا يجي فكرة ال symptôme، يجي فكرة ال malaise، ال malentendu، l'événement inattendu في الحكاية، هو ان السياسة تفهم الامور المتعلقة بالجزائري بطريقة معينة، والمواطن البسيط في المقاهي، في الشوارع، في الفضاءات العمومية عموما يفهم الاشياء بطريقة اخرى. كيف يفهم الناس واقعهم؟ الناس يعون بانهم ينتمون الى وطن، وان هذا الوطن فيه الكثير من الخيرات، وباننا كجزائريين بامكاننا ان نوصل لما يسمى في الفلسفة السياسية بمجتمع الخيرات، بمعنى المجتمع الذي يستطيع ان ينتفع بال existence نتاعو، يستطيع انه يعيش. لحظة ما داخل التاريخ، ماهيش لحظة أين لا يحدث أي ألم لأي إنسان، وماشي l'utopie، ماهيش المكان السعيد الذي لا يحدث فيه أي ألم، ولكن على الأقل نستطيع أن نصل إلى مكان وين نكون أفضل مما نحن عليه الآن. إذا أعود وأقول بأني كمواطن جزائري ألاحظ بأن قراءاتنا الكثير من الأشياء هي قراءات مليئة بالخوف. وهنا يجي دور النظام السياسي السابق، أو يجي طريقة معينة في هذه السياسة، وهي أنها سياسة كانت تملأ الناس بالخوف أكثر من أنها سياسة كانت تملأ الناس بالشجاعة. ولذلك الناس عندما يتحدثون عن هويتهم يتحدثون عن الهوية تاعهم، l'identité تاعهم، وهم خايفين. يتحدثون عن مستقبل الدولة وهم خايفين. يتحدثون عن فكرة الدين وهم خايفين. يتحدثون عن فكرة الرجل والمرأة وهم خايفين. يتحدثون على ما هو اجتماعي خايفين. هناك دائما خوف مستمر يسكن الناس، وهذوما الناس يريدون في نفس الوقت من خلال هذا الحراك 23 فبراير يريدون أن يتحرروا. صح، المشكلة وين ال symptôme، وين exactement، c'est que أنه هذه الحرية ال freedom لم تكن إلا عن طريق معرفة معينة. لازم العرف، خاص الفهامة، الفهامة بأن الناس يتحرروا. ما كيقدرش الإنسان يتحرر بدون فهم، بدون أن تكون عنده نظرية بطريقة مختلفة. يعني there is no understanding without theory. ما كانش فهم بدون نظرية، المهم أنا فاهمين وخلاص، ما كانش هذا الفهم. هذا الفهم غير موجود تماما. أي فهم عليه أن يبنى وفق نظرية. وهنايا أيضا تجي عندنا المشكل، ما يسمى المشكل تاع ال symptôme، وهو أن النظريات في حد ذاتها، طريقتنا نحن في مناقشة الأشياء مليئة بالخوف. نعطيكم مثال بسيط، الآن نجي نبدا نهضر لكم بشكل بسيط ونطبق لكم. لاحظنا في الحراك أنه بغض النظر إذا كان البعض يقول بأن الذباب الإلكتروني هو اللي حب يدير الفتنة هذه، البعض الآخر يقول بأن الناس ماشي فاهمة، البعض الآخر يقول بأننا لا لازمنا نكونوا كجزائريين يد واحدة. بصح بين نكونوا كجزائريين يد واحدة هذا أيضا نوع من المعرفة ونوع من النظرية اللي لازم ت renforcer الفهامة نتاعي باش à chaque fois تجيني symptôme ولا تجيني فهامة ماهيش مليحة نبقى ثابت، نبقى stable. لماذا امريكا ولا لماذا الدول العظمى ما تتغيرش وتبقى ثابتة دائما؟ لانه عندها ce qu'on appelle la théorie، عندها المعرفة، عندها ال connaissance، عندها ال savoir. احنا ما عندناش، شئنا هذا ام ابينا، ما عندناش. مشكلة الهوية في الجزائر منذ سنوات طويلة جدا، والناس يناقشون فكرة الهوية في الجزائر، ولحد الان ما وصلوا حتى الحد. بالعكس، عندما تحرك الناس في 22 فبراير، تحرك الناس في 22 فبراير، ثم بعد ذلك غذاو لهم هذا الحراك باش يفسدوا عليهم، يغذوا فيه بالعقد نتاع الجزائري. عقدة الجزائري في هويته، عقدة الجزائري في اللغة، الجزائري عنده مشكلة في اللغة، الجزائري عنده مشكلة في الهوية، الجزائري عنده مشكلة في الأرشيف الكولونيالي، هذيك المجموعة نتاع الكتابات les textes اللي كتبوهم الكولونياليين على الجزائر، واللي هما كانوا des textes يحبوا يحتقروا الجزائري ويجيبوا الارشيف هذا كامل باه يفسدوا او يشككون به في الحراك. الهوية مثلا، شفنا بلي الناس راحوا للجلف وحبوا يديروا مسيره باه ينصروا مثلا العروبة او ما على باليش واش قاعدين يديروا exactement، واهل الناس في الجلفه قاموا بطرد هؤلاء الناس وقالوا لهم روحوا تروحوا لنا، احنا جزائريين يد واحدة، ورفعوا العلم الجزائري. ولكن لماذا تحدث هذه الاشياء؟ لاحظوا مليح كيف افكر انني باش نخلط لك انت كجزائري نروح ندير لك امر كما هذا. يعني اللي قاعد يدير السياسة التي تفعل الاشياء، السياسة اللي قاعدة تدير في الاشياء هي دائما تتكئ على نظرية معينة، على فهم معين، في المقابل انه انت ما عندكش الفهم. نروح انا مثلا منطقة الجلفه، لان منطقة الجلفه فيها مجموعة كبيرة من القبائل العربية، ونحن نعلم جيدا بان في الجزائر هناك مشكل بين الامازيغ وبين العرب، كيف نستطيع ان نفسد الحراك؟ اي يديرون لنا فتنة بين العرب وبين الامازيغ. هذا الامر يحدث دائما على مر السنوات في الجزائر. ولكن الجزائري المواطن البسيط لا يحس بهذا، يحس بان هناك فرق بينه وبين الاخر. لا يحس، ربما كاين 5 أو 6 منا يحسوا باللي كاين فروق، وهو امر طبيعي جدا، حتى لو ان حسسنا الفروق بيننا، كل واحد له عادات وتقاليد، كل واحد له اللغة تاعو، كل واحد كذا، ولكن المواطن الجزائري بصح السياسة تصنع. تصنع هذه الفتنة، تصنع هذا ال symptôme، تصنع لأنها السياسة تريد إبقاء نفسها، أو هذا النظام السياسي يريد إبقاء نفسه، وإبقاء نفسه سيكون على حساب أنه يقدم للجزائريين العقد نتاعهم، يقدم للجزائريين العار نتاعهم، وهو يعرف الجزائريين أكثر من الجزائريين في أنفسهم. الآن الحراك في الجزائر عليه أن يتحول إلى معرفة أن كل مواطن يعرف أكثر من السياسة اللي قاعدة تمشي فيها. المواطن البسيط، المواطن لازم يكون هو سياسي أكثر وأقوى من ال système اللي قاعد يمشي، وإلا راح يكون ضحية جزائري دائما. مشكلة الهوية بالنسبة لنا كجزائريين لم تكن مطروحة تاريخيا. لما نرجع تاريخيا العهد الروماني نشوف بأن الجزائري كان في مواجهة أقوى إمبراطورية في العالم في ذلك الوقت، هي الإمبراطورية الرومانية، ولكن الجزائري استطاع أن يكون ذكيا. كيف استطاع أن يكون ذكيا؟ لأن الجزائري خلص روحه من فكرة، أو أن الجزائري عن طريق القديس أوغسطين مثلا، Saint Augustin، حاول الوصول إلى مجتمع سماوي. ما معنى المجتمع السماوي؟ بمعنى كانت عنده واحد l'approche théologique la langue. نعطيك مثال بسيط. Saint Augustin قال أنا ما قريتش اليونانية، قريت اللاتينية. وعلى ما حبيتش نقرا اليونانية؟ لأن اليونانية معمرة بالأساطير، ب les mythes، وأنا ما عندي ما رايح ندير ب les mythes. وال problème تاعي الشخصي هو أني في les Confessions، هذا الكلام يقولوا في les Confessions تاعك، تراجعوا les Confessions de saint Augustin يقول كذا، ويقول بأنه الأمر الذي كان يهمني شخصيا هي أني نلقى الرب نتاعي الصحيح، هذا الله الذي أعبده بطريقة صحيحة. اللاتينية قد تساعدني باش نلقى ربي اللي نعبده بطريقة صحيحة. اليونانية ال grec ما قدرتش تساعدني باه نعبد ربي بطريقة صحيحة، عمرتني بالأسطورة، واللاتينية قدرت توصلني للكتاب المقدس، ونقدر نتلاقى أمبروز في ميلانو ويقدر أمبروز يشرح لي الكتاب المقدس ونقدر ندخل مزيان. بمعنى هذا القديس أو هذه الشخصية أو هذا المثقف أو هذا ال intellectuel هذا أو هذا الإنسان الواعي استطاع أن يتغلب، قدر يغلب مشكلة يواجهها هو أو يواجهها الآلاف من الجزائريين في ذلك الوقت، عندما نظر أو شاف اللغة بطريقة théologique، عندما شاف مع اللغة بطريقة لاهوتية. مش معناها بطريقة لاهوتية، بمعنى Saint Augustin تجاوز فكرة أن اللغة هي مجرد كلمات، أو تجاوز فكرة أن الأمازيغية اللي كان يهضر بها هو والفلاحين والقرويين في عنابة في ذلك الوقت هي مجرد كلمات ولازم يتشبثوا بها ولازم يهضروا بها غير هي ولازم يفهموها غير هي، وإنما كانت عنده une approche، كانت عنده approche théologique، لأنه كان شخص مهتم بأنه يثور على الآلهة نتاع الرومان ويصل إلى الرب الصحيح في ذلك الوقت، وتعلم اللاتينية وتعلم الأمازيغ اللاتينية في ذلك الوقت، واستطاعوا أن يعبدوا الإله الصحيح الذي كانوا يرونه إلها صحيحا، وخرجوا من فكرة أنهم عليهم أن يتكلموا باللسان المحلي فقط. هذه مثلا ملاحظة أولى، هذه solution politique، هذه solution politique تبقاها أجدادنا، هذه solution politique تبقى أجدادنا في وقت وين كانوا حابين وهم يواجهوا في أقوى إمبراطورية في العالم، الرومان. الشخص الآخر اللي كان ضد Saint Augustin هو Dona أمقران، اللي هو أيضا قديس آخر، اللي هو اللي دار ce qu'on appelle donatisme أو الدوناتية، وهي الديانة التوحيدية في بلاد الأمازيغ في ذلك الوقت عندنا نحن في دونا أيضا هو إنسان نشأ في بيئة أمازيغية وقرأ في بيئة أمازيغية وتعلم في بيئة أمازيغية، ولكن بعد ذلك أصبح هو l'évêque de Carthage. كي أصبح هو l'évêque de Carthage لازم يهضر باللاتينية، فتعلم اللاتينية وبرع في اللاتينية وهضر مع العالم بأكمله، يعني ما هضروش غير مع بعضهم. أنا في الجزائر Saint Augustin ماهوش ملك للجزائريين فقط، Saint Augustin هو إنسان قدر يهضر مع آلاف المسيحيين، إخوانه المسيحيين، قدر يهضر مع مئات الآلاف من المسيحيين في العالم، لأنه كان يعرف الامازيغية وكان يعرف اللاتينية وكان يعرف اليونانية و même حتى الناس، حتى في الكتاب نتاع Saint Augustin le Berbère، الكتاب على Saint Augustin le Berbère، ننصحكم ترجعوا عليه لانه كتاب مهم جدا على الاسلاف نتاعنا على الاقل. يقولوا الناس بأن الامازيغ ميزة الامازيغ هما انهم اناس يستطيعون انهم يتعلمون اللغات، والدليل على ذلك لما جاءوا الرومان تعلمنا اللاتينيه، تعلمنا ال grec من قبلها، وكنا اناس يقريوا الفلسفة في سوق اهراس في عنابه، وقدرنا نقريو نشرحوا المنطق الارسطي، وقدرنا نقريو افلاطون، وقدرنا même نكتبوا باللاتينيه، وقدرنا même بعد نردوا على les Grecs بعد هذا المجتمع المثقف، هذا المجتمع النخبة في ذلك الوقت، في تلك المرحلة التاريخيه، استطعنا ان نكتب الكثير من الاشياء تكون ضد هذا المجتمع. يعني وقتاش قدرنا هذا؟ عندما كان عندنا تصور معين للغه. وش هو هذا التصور المعين للغه؟ وهو ان الانسان كانسان يقدر يكون او يقدر يعيش في اي لغه. نحن نقرأ في الجامعة في اللسانيات، في ال linguistique، يقولوا بانه la langue راهي comme système de signes، مجموعة من العلامات pour la communication التي يستخدمها الانسان للتواصل. شوفوا الانسان في ذلك الوقت كم كان حريص على التواصل مع الناس في مختلف العالم، وبالتالي هذه الضرورة تاع la communication، الضرورة تاع ان الناس يتواصلون، بانك تستطيع انك تدور في هذا العالم باكمله، جعل الناس يتعلمون اللغات، ما كانتش عندهم مشكله. الان المشكل الان في الجزائر في الحراك ابان واحد المسالة خطيرة جدا، وهو ان الناس يخافوا من اللغات، يخافوا من la diversité linguistique، او ان ال système، او ان كي نقول ال système يعني اي فهامه تعتقد بانها une solution pour الشعب هذا، اي فهامه تعتقد، سواء فهامه في الجامعه، سواء فهامه في البلديه، سواء فهامه في العسكر، سواء فهامه في القضاء، اي فهم معين يعتقد بانه افضل من الجزائريين في فهم، ويريد انه يتعالى على الجزائريين، ويريد انه يخلي الجزائريين مجرد ناس قنطاسين. تقول الكلمة تاع قنطاس، تقولوش كلمة تاع قنطاس؟ كلمة تاع قنطاس هذه كلمة كانوا يستخدموها الرومان ضد الامازيغ، وهم الناس اللي كانوا ما يعرفوش يهضروا باللاتينيه كانوا يقولوا لهم قنطاس، le mot gentes، gentes، gentes. فقلت بأنه الحراك بعد ذلك وقع في هذا المأزق، في هذا ال symptôme، وهو أن الناس أثاروا فكرة اللغة، وشفنا بأن الذباب الإلكتروني و je sais pas وشية، ويهضروا الأمازيغية وكيفاش وانتم كذا. في المقابل نلاحظ بأن هناك الكثير من الأمم اللي راهي موجودة الآن، مثلا فنزويلا، يقول شافيز عندما وصل إلى الحكم ألزم الناس بتعليم اللغات المحلية، لغات الهنود الحمر، وألزم الموظفين الحكوميين، ألزمهم بتعلم اللغات نتاع الهنود الحمر. علاش لازم الموظفين في الحكومة يتعلموا اللغات نتاع الناس المحليين؟ باش يقدروا هذوما السكان يحظوا باكبر عدد ممكن من الخدمات. يعني كي نجيك انا وانت الشيف نتاعي، نجي نهضر معك بالامازيغيه، تكون déjà انت فاهمني، ولا نهضر معك بالعربية ولا نهضر معك باي لغة اخرى، تكون déjà فاهمني، ونقدر نستفيد من اي خدمة تقدمها الدوله. وبالتالي الناس قدموا سياساتهم في العالم الاخر على انها سياسات تميل الى ان تكون révolution culturelle. مانيش خرجت في 22 فيفري باه نقول لك راك حاقرني فقط، وانما خرجت في 22 فيفري باه نقول لك بانك راك ماشي contre وماشي ضد عقلي، وبان مشكلتك معي هي مشكلة تاع عقل، تاع la raison. هذا طريقه فهم معينه، طريقه استيعاب معين، how we understand. وبالتالي دائما اي فهم نحبوا نفهموه لازم نجيبوا اي حاجه. علاه هضرت لك على Saint Augustin؟ باه نبين لكم بلي الناس في ذلك الوقت ما كانتش عندهم مشكله. Saint Augustin ولا اليبيوس ولا ايفوديوس اللي هما جزائريين وعلماء كبار جدا في المسيحية في ذلك الوقت، عاشوا في ميلانو وكانوا يهضروا باللاتينيه وكانوا امم يهضروا بالامازيغيه، وما كانش عندهم حتى مشكل. علاه ما كانش عندهم حتى مشكل؟ لانهم كانوا يميلون الى فكرة المجتمع السماوي. وشو المجتمع السماوي هذا؟ بمعنى المسيحية كدين في ذلك الوقت كانت تؤاخيهم جميعا، وهذا هو اهم شيء بالنسبة لهم. لذلك استطاعوا انهم المؤلف نتاع Saint Augustin le Berbère. هضر وقال بأن Saint Augustin اللاتينية نتاع Saint Augustin ماهيش هي اللاتينية نتاع Virgile ولا اللاتينية نتاع Racine ولا اللاتينية نتاع les écrivains هذوما القدم، وإنما هي لاتينية ب des caractères berbères. وإذا Saint Augustin نجح في اللاتينية، مش نجح لأنه تعلمها وقرا بزاف وحفظ كلمات بزاف، non، نجح فيها كما يقول Bourdieu بواحد ال habitus berbère، بواحد ال caractère berbère. كون ما جاوش فيه les caractères هذوما ما يقدرش ينجح في اللغة هذه، وما يقدرش يكتب كتب، وما يقدرش يكون هو الرجل الوحيد اللي في القرن الرابع الميلادي يهضر العالم كامل يسمع فيه، والناس كامل يهربوا عنده، والناس كامل يقولوا له ما رايك فيه، ما رايك فيه، ما رايك فيه، ما رايك فيه. هذه واحدة. مشكلة الأمازيغ في حد ذاتها مع الهوية هي أيضا مشكلة تاريخية، لأنه أيضا إذا كان Saint Augustin هذا النموذج نتاع المثقف، فعندنا نموذج آخر نتاع المثقف اللي هو دونا أمقران. إذا كان Saint Augustin يقول لنا بلي لازم نكونوا كيما الرومان وندخلوا مع الرومان كما يديروا الآن، وبأن الحل نتاعنا يأتي دائما من الخارج، فإن دونا أمقران كان يقول بأن الحل يجي من عند أبناء الأرض، من عند أبناء الأرض. يعني الحل نتاع المشاكل نتاعنا هو حل أو نجد الحلول بطريقة داخلية، وهذا ما يحدث الآن تقريبا، هذا ما يحدث الآن تقريبا. هناك نوع من الحراك يواجه هذه المشكلة، مشكلة الجزائريين يدعون بأننا علينا أن نكون كما ماليزيا ولا نكون كما فرنسا ولا نكون كما الأمريكان ولا je sais pas، وجزائريين آخرين يعتقدون بأن عليهم أن يكونوا جزائريين فقط كما نحن نكونوا كما نحن. يعني عندنا الذكاء، عندنا العقل، عندنا الحكمة، عندنا الرزانة، ونستطيع أن نبني هذا الوطن، نبني هذا الوطن كما حابين حنا. مشكلة أخرى أيضا نعاني منها هي les stéréotypes، الصور النمطية، les stéréotypes. هذاك راهو زواف، هذاك راهو عروبي، هذاك راهو بشارة، هذاك راهو je sais pas عامل، وهذه أيضا مشكلة تاريخية في الجزائر. مشكلة أيضا تاريخية، يعني كي نحبوا دائما il faut expliquer les problèmes باه نرجعوا l'histoire ونقدروا نديروا une vision anthropologique، يعني نقدروا نديروا رؤية كيفاش بدا المشكل exactement، كيف بدأ المشكل، وهذا هو الشيء اللي يهم الحراك الآن. هذا هو الشيء اللي يهم الحراك. الحراك à chaque fois يواجه مشكلة، ولكن الحراك لازم يفهم في دماغه ولا يحط في راسه باللي أي حل للمشاكل نتاعو لازم يكون حل من داخل النظرية، ثم بعد ذلك ن pratiquer النظرية. ما يقدرش يكون حل ارتجالي فقط. ما نقدروش نقعدوا في القهوة ونعيطوا ونهزوا يدينا قال dégage كذا كذا وخلاص. لا، مش الحل يكون بهذا الشكل. وهذا هو الهدف من les conférences، هذا هو الهدف من la conversation، ماشي من ال dialogue. dialogue في الفلسفة، dialogue c'est que انا عندي الحقائق ونقولهم لك وانت تسمعهم وتهزهم وتروح وتخرج. اسحب العبد بقوة الى ضوء الشمس، اجلو كما كان يقول افلاطون على اجدادنا، جبد من الكهف خرجوا للضوء برا يشيح وعطي له الحقائق وسيبوا. Non، la conversation c'est que انا نهضر معاك وانت تهضر معايا، ومن بعد الحقيقة تاع الاشياء تجي من خلال طريقه هضرتنا. يعني الناس يصلون الى نقطة الف ينطلقوا من باء وجيم ودال وهاء وواو وغاء باه يوصلوا الحقيقة نسموها الف. وهذه الحقيقة الف هي الحقيقة التي يرى الناس بانها صواب، او الحقيقة التي يعتقد الناس بانهم لازم يتبعوها، او الحقيقة التي يعتقد الناس بانها تناسبهم وبانها تخرج عليهم ويفهموها. فقلت بان المشكلة تاع ال stéréotypes هي مشكلة مرتبطة بالشعوب التي استعمرت، وهذا اكبر سلاح واجهت هذه الشعوب انها دائما قاموا بتنميطها. واش معنى تنميطها؟ بمعنى اختصروها، اختزلوها في اسم. قال هذاك par exemple، قال مثلا هذاك زوافي، هذاك عروبي، هذاك كذا. ولكن هذوما les stéréotypes هما des descriptions mais ما عندهم حتى معنى. Bon انا راني عروبي ولا راني زوافي، et après ما عندها حتى معنى. C'est كأنك تهضر مع واحد قلت له الكلمة وخلاص. ولكن اذا كان الرومان قالوا لنا بلي انتم قناطيس، او بانكم متخلفين، او بانكم همج، هذوما الرومان راهم بلعوا رؤوسهم. انا في الجزائر في القرن الخامس الميلادي تراجعت السلطة الرومانية بسبب مقاومة سكان شمال افريقيا للرومان. والان من يذكر تلك الصور النمطية les stéréotypes؟ شكون يتفكرهم؟ لا احد يتذكرهم، فقط ذلك الشخص الذي يريد ان يسيء للشعب. ذلك شفنا باللي مصطلحات كثيرة جبدوها لنا من l'archive coloniale. فيها واحد.